السلام عليكم. اسف اللون. اليوم ان شاء الله نهضروا على لو دوسي فيزا، لو دوسي تاع الفيزا تاع توريستيك توجور بور لي زيتيديو، شغل الطلبه اللي راهم يقراو هكذا. واش يحطوكم دوسي كي يروحوا يدومونديو فيزا توريستيك، فيزا سياحيه هكذا، باش ما نغلطوش ماهيش فيزا ايتود، راني نهضر فيزا توريستيك سياحيه لي زيتيديون هكذا. سوا فرونس تسمى في لا فرونس ولا اسبانيا البي ال اس ولا لا ميسونسيال شنغل، هذا هو لو ميم دوسي كاع. واش يحط ايتوديون كي يروح يدوموندي الفيزا توريستيك لي بيي شنغل، فرنسا اسبان المان طاليان اكسيتيرا اكسيتيرا هكذا. خاوتي هيا نبداو. هاوليك انا حطينا لكم هنايا فيزا توريستيك بور ايتوديون، حنا نقولوا فيزا توريستيك هكذا، ماش نقولوا حاجه واحده اخرى. ملف التاشيره السياحيه للطالب. واش يكون فيه الدوسي كيما هضرنا لكم كاع من قبل، لا شفتوا لي فيديو تاوعي كاع بور سالاري كوميرس كدا، هذوك سي اوتوماتيك كاع يكونوا في الدوسي، ستادير الفورمولير تعمروا بيان تحت لي دوني تاع لونيفرسيتي راك تقرا اكسيتيرا، وتكروشي توريستيك. فوتو توجور، فوتو من لي فوتوغراف راهم على بالهم كي تقولوا دير لي فوتو الفيزا، وعلى بالو كيفاش يديرها لك لي كريتير. باسبور بلوس لي فوتوكوبي تاع لي 5 بروميير باج وين كان لا فوتو اللي موراها، بلوس ولا عندك لي فيزا فيها من قبل ولا لي كاشي خرجت بهم لدبي لا ماليزيا، دير هذوك لي كاشي ملاح هكذا يشوفوا بليك انت ستان فري توريست. وقلنا تيلاكس بي سورتو الفرنسا ني با دوموندي، الناس راهي دوموندي فيه تبلوكي البي على اسمك لي دات اللي تروح فيهم، ولي دات تاع ريزيرفاسيون دوطال يكونوا كيف مع لاسورونس دو فواياج. قلنا ريزيرفاسيون دوطال ولا ايبيرجمون هكذا، ريزيرفاسيون دوتيل ولا ايبيرجمون تسمى شغل كي تروح توريستيك وين راح تريزيدي ثما، يا في لوطيل يا شي كالكا تما بعث لك ايبيرجمون تاع لا فامي ولا اسيروش دو فواياج. هذو كاع يكونوا في لي دوسي تاع لي دوموندور دو فيزا، سوا تكون كوميرسو سالاري شومور ايتوديون، هذو كاع يكونوا اللي حسبناهم من ال 7. وكان ندخلوا في الدوسي تاع ايتوديون. واش يحط ايتوديون كي يروح لازم يحط سيرتيفيكات سكولاريتي ولا او ماشي في زوج، او كارت ديتوديون تسمى شهاده الدراسيه او بطاقه الطالب تسمى لا كارت ديتوديون، تسمى تحط واحده فيهم وتكون ريسون تاع العام، صدر تحط لك في 2021 لازم تجيب لا كارت ديتوديون 2021، ما تجيبليش تاع العام اللي فات، خاطر هكذا سي ايرور يقول لك اودي ما راكش تقرا هكذا. واش يدوموندو ثاني ليتوديو، يدوموندو يقول لك جوستيفيكاتيف دو لا سيتوياسيون سوسيو بروفيسيونيل دي بارو. واش معناتها بالعربيه؟ قال لك دليل على الوضع الاجتماعي والمهني للوالدين، ستادير لو سبونسور تاعك شكون راح يخلص لك لو فواياج، فيكو ايتوديو ما عندوش دراهم، ستادير راه يقرا، ستادير ماهوش يدخل في الدراهم، معناتها لازم له ان سبونسور، سبونسور اللي يخلص له الفواياج هذا اللي يروح ليه يحوس هكذا. واش تحطوا فيه؟ هضرنا من قبل ديجا على لي شومور بدا سي بريسك كيف يسني لك هذا لي بارو باباك ولا يماك ولا خوك، تما لي بارو لي بلو بروش، ما تجيبليش واحد انامي ولا خاطر سا سباس با سا مارش با. واش يسنيك اتيستاسيون دو بريز اون شارج بور تو لي فري دو فواياج، صدق راح يخلص لك كاع لي فري دو فواياج، هاني يسنيها لك من البلديه ولا كابابل كاين اللي يعمرها ويسنيها برك بروحو افيك نيميرو دو باسبور تاعو ولا لا كارت ناسيونال اسمو اكسيتيرا لادريس ويسنيها لك. هاك شهادة تغطية جميع نفقات السفر، تقدر يسنيك بلي انا وليدي راح نخلص له جو مونغاج، تقدر راح نونغاجي بلي راح نخلص له كاع النفقات تاع السفر، من البيي من لوتيل من المصروف تاعو تما اكسيتيرا، يسنيها لك. هذه ماهاش تكفي وحدها، باش يسنيها لك هذو لازم يبروفي بلي عنده لي موين باش يسنيها لك، باش يخلصك لو فواياج. واش ملي راح يجوستيفي لو سبونسور تاعك ولا لي بارون تاعك، واش راح يحطوا لك، واش راح تخلص، واش راح دير في هذه في الدوسي تاعهم؟ لا فيش فاميليال هذه هي الاولى اون فرونسي، لازم تكون فيش فاميليال، معناتها هذا راه بابا، هذا راه يما، راه خويا، راه خالي، راه عمي، وما شغل هي بريفيرابل بارون باباك ويماك، والماكسيموم خوك خير، مي اللي دار خالو كدا سا مارش نورمال. فيش فاميليال تبروفي بلي لو ليا تاعكم، هذا لو ليا دو سون تاعكم هكذا. وإلا باباك هذا ولا يماك ولا السبونسور هذا راه خدام سالاري، معناتها يحط اتيستاسيون طرافاي، لي فيش دو باي، ليستوريك راه يدخلوا لي فيش دو باي والكونت تاعو اون اورو هكذا.
وثاني ليتوديون يعني مليح يحط لو كونت اون اورو تاعو اون كا، زعما يفتح هكذا ميل ولا الميم بنك مع لي بارون تاعو، زعما يبعثوا لهم الكونت كونت كونت مع الكونت تاع لي بارون تاعك، لو سبونسور تاعك يبعث لك 1000 اورو 1500، ما لقيتش لو فواياج تاعك هذاك شغل باباك اللي عطاهم لك ولا السبونسور يماك ولا هكذا. وإلا كان لو سبونسور هذا تاعك كوميرسو لازم يحط ريجيست كوميرس افيك لا تراديكسيون فرونسي كازموس والسيفا تاعو ليستوريك تاع الكونت كوميرسيال تاعو دينار بالدينار، ولا عنده الكونت اونورو قلنا كيف يحطو مليح، وزيد يدير له انفيرسمون تما دو كونتاكت من الكونت تاعو الكونت تاع ليتوديون هذاك باش شغل تكون مختومه شويه، زعما شغل لا كريديبيليتي تكون بلي صح هذا اللي عطالك الدراهم. ولا كاينو هذو لي بارون كبار روتريتي ولا اتيستاسيون دو روتريت هيستوريك تاع وين غادي يدخل لا روتريت سوا سي سي بي سوا بونكا، والكونت اونورو ثاني. ولا كان اغريكولتور فلاح تسمى لا كارت اغريكولتور لا في سينياليتيك هذيك ولا كازموس والكونت تاعو ولا ديكلاراسيون انويل هذيك. ولا كان ارتيزون كارت ارتيزون لا كازموس تاعو والكونت بونكير وين راهو يدخل دراهم سوا دينار سوا اورو، لا يحطهم في زوج خير دينار واورو. اورو اللي با اوبليغاتوار مي دينار لازم يكون، خاطر راك تخدم هنا في الجزائر لازم تجوستيفي بلي راك تدخل دراهم، راهم يدخلوا ويخرجوا دراهم، صدير سي اكتيف لو كونت تاعك هكذا. هذا هو لو دوسي تاع الدوسي تاع ايتوديون كي دوموندي الفيزا توريستيك فيزا سياحيه. هذا هو خاوتي، تما راه فصلت لكم كاع لي سامبل اللي يتبع من ديبي لافا يفهم بلي هذا هو لو دوسي تاع ايتوديون. وهذه هي انا قلت لكم كاع نفصل، يعني ليتوديون عنده لا شونس تاعو باش يجيب لو فيزا فيكو زعما راهو يقرا هنايا، ما كاين غارونتي راح يولي زعما القرايه تاعو يولي الجامعه. وثاني واش جيت نقول لكم هذا وين جات في راسي. كي يدير ايتوديون دوموند فيزا توريستيك لازم يدومونديها في لي دات وين كاين لي كونجي، معناتها ما راكش تقرا دوك انت القرايه تاعك تبدا في اكتوبر ولا دوموندي لا دات تقول لهم راني رايح في اكتوبر وراني نقرا هنايا، صدير هذه سون فوت يرفزوا لك عليها. لازم دوموندي لي دات سوا تاع لي فاكونس تاعك انت، صدير عندكم لي فاكونس اسبانيا في جونفي ولا فان ديسمبر دوموندي في لي دات هذو، عندك في مارس دوموندي في مارس، عندك في الصيف دوموندي في الصيف. ما تخرجش في لي دات هذو، خاص تخرج في لي دات هذوك شغل تبريفي لهم بلي انت راكش تقرا، تسمى كاين انومالي، كاين شك في الدوسي تاعك هكذا خاوتي. هيا ديروا لنا جام وبارطاجيو لنا والسلام عليكم.